بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتكلم اليوم إن شاء الله تعالى على وصفة سهلة ومجربة إن شاء الله تعالى وفعالة في نزلات البرد والسعال، وإن شاء الله عز وجل بإذن الله تعالى المكونات ديالها تكون متاحة للجميع، بمعنى أي واحد بغاها إن شاء الله عز وجل إلا يلقى هذه المكونات. أول مكون أو أول عشبة إن شاء الله تعالى اللي هي عشبة طبية كتسمى بالقسط الهندي، الكوستيس. القسط الهندي تكلم عليه النبي عليه الصلاة والسلام، وجاء هذا الحديث في صحيح البخاري، وكذلك جاء في صحيح مسلم، اللي هما أصح الكتب بعد كتاب الله سبحانه وتعالى. القسط الهندي ربما سبحان الله فيه واحد السر من الأسرار وفيه عجائب كثيرة، ولكن من بين الفوائد ديالو كيصلح إن شاء الله عز وجل هذا الأمر ديال الجهاز التنفسي والمنزلة خاصة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بهذا العود فإن فيه 7 أشفية. الصورة ديالو إن شاء الله تعالى باش يعرفوها المشاهدين هي هذه: القسط الهندي، عليكم بهذا العود فإن فيه 7 أشفية يستعطى به من العذرة ويلذ به من ذات الجنب. العذرة عند العرب وهما ليزونجين، الحلقم، اللوزتين، لأن اللوزتين لما الإنسان كيمرض بهم أول حاجة خاصو يعمل إن شاء الله تعالى وهو أنتيبيوتيك، بمعنى مضاد حيوي. من بين الفوائد ديالو أنه مضاد حيوي قوي جدا، يستعطى به من العذرة ويلذ به من ذات الجنب، أمراض ذات الجنب وهي أمراض الجهاز التنفسي. ولكن ضروري من جرامات ولا دوز والمقياس في هذه الأمور، لأن إذا زاد الشيء عن حده انقلب إلى ضده، وكذلك لما كانت الجرعة المناسبة راه ما غيعطيش الفعالية ديالو. كنجيبو إن شاء الله عز وجل 20 غرام من القسط الهندي البري أي الأسود، لأن كما معروف أن فيه نوعان، بري وبحري، الأسود والأبيض. القسط الهندي الأسود البري كنجيبو إن شاء الله تعالى منه هذا المقياس اللي تكلمنا عليه بإذن الله عز وجل. تاني مادة أو تاني عشبة كنجيبو إن شاء الله عز وجل وهي المرة كنجيبو فيها 10 ديال الجرامات. ثالث عشبة كنجيبو اللي هي عشبة معروفة وهي زريعة الكتان أي بذور ديال الكتان. آخر عشبة وهي العرقسوس، معروف ومشهور وموجود الحمد لله ومتاح للجميع. أول مادة كنجيبو قلنا القسط الهندي 25 غرام إن شاء الله تعالى. ثاني مادة وهي المرة 10 ديال الغرامات. ثالث مادة وهي بذور الكتان، زريعة الكتان إن شاء الله تعالى، كنجيبو فيها 40 ديال الغرام. آخر عشبة وهي عرقسوس كنجيبو فيها 15 غرام إن شاء الله تعالى. كنشدو هاد المكونات بطبيعة الحال كنطحنوهم حتى كيوليو بودرة، كيوليو بودر، كيوليو غبرة، كنمزجوهم مع بعضياتهم، كنضيفو لهم واحد الكأس من زيت الزيتون، بالضبط 125 مليلتر من زيت الزيتون، بمعنى بحال قلتي نص ديال رابعة. هاد المكونات كاملة كنخلطوها إن شاء الله تعالى مع زيت الزيتون، وكنستعملوها ملعقة صغيرة قد هذه كوير أكافي، ملعقة صغيرة أصغر حجم، ملعقة صغيرة بعد الوجبات الرئيسية، بعد الفطور، بعد الغداء، بعد العشاء إن شاء الله تعالى. بالنسبة للكبار، بالنسبة للصغار فوق 5 سنوات، إذا كان أقل من 5 سنوات ديكونسي، ممنوع يستعمل هذه الوصفة هذه، ملعقة صغيرة قبل النوم بالنسبة للصغار. ولكن هناك واحد الملاحظة بالنسبة للناس اللي كيعانوا من الإسهال أي الكرش ديالهم مطلوقة، كيديروا هاد المكونات وإنما مكون واحد ما كيعملوش، وهي زريعة الكتان. علاش؟ لأن زريعة الكتان بين الخصائص ديالها وهي ملينة للبطن أي كتطلق البطن. اللي عملتيها بطبيعة الحال ممتازة للجهاز التنفسي، وإنما غيتزاد عنك الإسهال، وهادشي ما بغيناش الإنسان أنه يعالج مرض ويتزاد عليه الحال في حاجة أخرى. الإنسان اللي كيعاني من الإسهال قلنا بأنه يزول بذور ديال الكتان، يدير 3 المكونات، يدير المرة بنفس الجرامات اللي ذكرنا، ويدير القسط الهندي، ويدير العرقسوس. بالنسبة للناس اللي كيعانوا من ليبرتونسيون، الناس اللي كيعانوا من ارتفاع الضغط الدموي، الإنسان اللي كيكون الطونسيون ديالو طالع غيدير كذلك نفس المكونات، إلا أنه
ما كيعملش العرقسوس كيزولوا الناس اللي كيعانوا من طونسيون، العرقسوس ما كيعملوهش. 3 ديال المكونات غادي غيعمل زرع ديال الكتان، غيعمل كذلك القسط الهندي، غيعمل المره ان شاء الله تعالى بنفس الجرامات بنفس الطريقه ديال الاستعمال. والله ولي التوفيق، ولنا لقاء إن شاء الله عز وجل آخر في مسائل أخرى وفي علاجات أخرى إن شاء الله تعالى. حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثواي ومثواكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفي لقاء آخر إن شاء الله عز وجل.